السلام عليكم. النهارده عايزه اقول لكم ان واحده من الحاجات المهمه في وقت الاجازات، للناس اللي واخده دلوقتي الوينتر بريك او اللي هو الاجازه بتاعه الكريسماس والاجازه بتاعه السنه الجديده، هي ان احنا نبقى في الوقت دوت عاملين زي الطياره كده. يعني ايه عاملين زي الطياره؟ لو شفنا الطياره اول ما بنركبها، احنا مش بنركب الطياره وهي بتطير على طول. لا، ايه اللي بيحصل؟ ان الطياره اول ما بنركبها بتمشي الاول شويه. اوكي، لازم تمشي الاول شويه وبعدين تبتدي تطير. الوقت بتاع الاعياد هو من الاوقات المناسبه جدا جدا ان نخلي اولادنا يبتدوا يشتغلوا او احنا نشتغل معاهم بطريقه سلسه فيها لعب على الاجزاء اللي هم بيدرسوها، فتبقى مراجعه ومراجعه سهله وببساطه. وبعد كده يقدروا ان هم بعد الاجازه يبقوا ينطلقوا زيهم زي باقي اقرانهم لو هم متاخرين شويه عن اقرانهم. فدي حاجه من الحاجات المهمه قوي اللي احنا ممكن نعملها وقت الاجازه. وطبعا لو احنا ناس مش قادرين نعمل كده، فأم او اب مشغولين او هم نفسهم لما بيقعدوا مع اولادهم بيحصل توتر او مشاكل، يبقى الاحسن في الوقت ده ان احنا نروح لحد متخصص. بس مهم قوي قوي ان احنا نستخدم الاوقات دي بتاعة الاجازة عشان نبقى مستعدين وقت ما الدراسة ترجع تاني، ان احنا نبقى قريبين حتى لو شوية من اقراننا لو احنا كنا بعاد عنهم قبل الاجازة. سنة سعيدة.